ايه حبس حبس كيما هاك. ارواح تسمع الاغنية القايه فواني بك وعدي روحك ان شاء الله تعجبك. غاية جات القراية ولا ماني غاية، إذا جات لي المحفظة وطني ما كاينة، 7 الصباح تطلع لي نسيت 7 نجوم الشوق، اختي يا بغيت حبة حبة فوت جاية جايين والاختبار ديما كاينين، ماني حافظ والو. يا جات القراية ولا ماني غاية، إذا جات لي المحفظة وطني ما كاينة، 7 الصباح تطلع لي نسيت 7 نجوم الشوق، اختي يا بغيت حبة حبة يوم جايين وجاية والاختبار ديما كاينين ولا ماني حافظ والو. حبس ثاني واش عجبتك الأغنية؟ إذا عجبتك تسجل abonner كل جديد و bye bye.